قدامك غيمة سودا وغامة على قلبك يا حسرتي. ايه تقبريني، هي حماتي ان شاء الله بجوزها، بركي بتكف بلاها عني وعن جوزي. يحرق حريشك يا فوزية على الحكيات. بيني وبينك حماتها قوية كتير، كانت ماشية جوزها المرحوم مثل العصاية، يا حسرتي ما يسترجي يحكي كلمة قدامها. امسكي امسكي كفي هلا، يلا يلا كفي. يلا يلا على عيني. سعاد خانم، سعاد خانم، تعي شوفي بذمتك، هي مو مثل حية براسين؟ هي هي هي. ايه والله يا فوزية تقولي كأنها حية براسين. شبك امسكي اليوم، شو صاير لي؟ شو ما في على لسانك ولا كلمة حلوة؟ شي غيمة سودا، شي حية إلها راسين، شو ها؟ هلا زعلتي مني فوزية؟ شو عم بكذب عليكي؟ هذا اللي مكتوب بفنجانك، خير شوفي شوفي. ايه دخيل الله، ليش انت من امتى بتعرفي تقري الفنجان تقبريني؟ نعم، سمعانة سعاد خانم، سمعانة على هالحكي اللي بيهز البدن. طولي بالك فوزية ولا تولدني عدي، وانت امسكي شوفي لها شي شغلة حلوة بهالفنجان. تروحي خنق يا فوزية، شو بصلتك محروقة؟ لك الكلام الحلو مو هلا وقته، مخليت لك اياه للاخر. يعني في حكي حلو بدك تقوليه؟ ايه في، عادي. يلا يلا يلا، خير ان شاء الله. يا ابو شباب ريح شوي هون، ناطرك هون. يلا يلا. بدك شيء ابن عمي؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء.